احنا رجعنا للفكره بتاعت الخلود، امل الخلود اصلا جاي منين؟ الخلود اصلا لاحظوا ان في كل اللي هي الروايات الدينيه ان الخطيئه الاولى كانت متعلقه بطمع الانسان في الخلود. شكرا ليه يعني ايه؟ يعني مثلا انت دخلتني فجأة في ديني ليه؟ انا لا عشان هو لا، ده بداية انا الخليقة. ما بقولكش ديني، او احنا بنتكلم فلسفه دلوقتي. اوكي، الانسان اثناء تطوره وصل لدرجه وعي مكنته من ان يكتشف الموت. يعني ايه؟ الكائنات الحيه اللي حوالينا دي ما حدش فيها اكتشف يعني ايه موت. اوكي، يعني هم موجودين بيموتوا، ما حدش فيهم بيخطط، ما بيبقاش عارف مش عارف، ممكن يقتل مش عارف ايه وبتاع، يعني ممكن يبقى يصل الى مراحل متاخره من الشيخوخه غير قادر على ان هو يوفر لنفسه الغذاء فبينعزل في مكان يموت. تمام. الانسان وصل لدرجه وعي تمكنه من ان هو يتوقع ان هناك يوم سيكون فيه موت. تمام. وان هذا الموت هو المحرك من ساعه ما حصل. هو ده كمان معناه ان هو الانسان ادرك معنى الزمن، مش كده؟ الزمن، لان هو مرور الزمن هو اللي يؤدي الى يصل بيك الى مرحله الموت. هذا الاكتشاف ادى الى قلق شديد جدا لدى الانسان، خوفه من الموت وسعيه نحو الخلود. اوكي، هذا الاكتشاف اللي احنا بنتكلم عليه اللي هو اكتشاف ان الموت ضروره وحتميه خلى كل الحضاره الانسانيه تدور في فلك ايه اللي هيحصل بعد الموت. وبيموتوا برضه بعض عشان كده، وبرضه عادي، ما هو في اطماع ان انت يعني اطماع تصل لده، يعني هي مش بس فكره ان يعني، بس الموت اصبح هو المحرك الاساسي لدرجه ان انت مثلا معظم المنتجات التاريخيه مثلا لحضاره الفراعنه هي عباره عن اما معابد او مقابر. تمام. ده معناه توقع واحتفاء بنظريه بفكره الموت وسعي نحو الخلود. هذا السعي نحو اللي انت بتكلمني عليه من شويه مهم جدا، لان هو الانسان اصبح خايف من هذه اللحظه. على فكره خوفه من هذا الموت، من فكره الموت، ادى ان هو بدا يبني حضاره معينه بتدور في فلك فكره الموت. فاهمني؟ يعني بدا يبقى في محاوله مثلا، يعني مثلا الذكر مثلا بالنسبه له وجود النسل امتداد لوجوده. تمام. وشيل الاسم، فده نوع من انواع الخلود او نوع من انواع الاستمراريه، مش لازم يبقى خلود بس استمراريه، صح؟ فاصبح مهم جدا لدى الذكر ان يضمن ان الطفل ده طفل من صلبه. تمام. فبدا يحط قيود ضخمه جدا على الانثى وعلى يعني ايه تعاملاتها مع الاخر ومع الرجال الاخرين. تمام. لان ده كمان بالنسبه له بديل لحاجه هو مستحيل يتحكم فيها، فده اللي يقدر يتحكم فيه، فده اللي بيعوضه نوعا ما باستمراريه الاسم عن وجود الشخص وروحه. فبقى في فكره مهمه جدا متعلقه ببنيه المجتمع. طب وليه ما يبقاش ان انا بجيب ابني علشان انا عايز احبه وعايز احبه كابني، ومن غير بس ما عشان عايزه يبقى روح انت كمل اسمي يعني. انت ما خدتش بالك من اللي انا قلته. هو في انا ما بقولش ان انت تبقى عايز طبعا ان انت تخلف دي ده سنه الكائنات الحيه يعني كلها. لا بس انت عايز المنظومه اترسمت على كده، انا فاهم. لا انت عايز تضمن ان هذا الطفل من صلبك. انا فاهم ده له تبعات كبيره جدا. لا ما انا قصدي بس هي تاني، هي برضو انا يعني حتى لو انا واحد هعيش 100 سنه حلو بالنسبه لي، لا انا برضو هبقى عايز اتاكد ان الابن ده من صلبي علشان ابقى عارف ان هو انا بحبه ابني يعني. لا عادي، ما انت ممكن تحب يعني. حد تاني بس هو لازم تبنيه وتحبه، بس قصدي طبيعي ان هو بس مش هيشكل امتداد ليك، مش هيشكل امتداد ليه. هي دي الغريزه الاساسيه، ان انت اصلا الحفاظ على امتداد النسخ الجينيه منك. انت عايز جيناتك تستمر، واخد بالك؟ جيناتك تستمر دي لان هي بتحتفظ بكتير زي ما كنا بنتكلم من شويه على فكره ان انا لو انا عملت داونلود لكل مكوناتي دي اكيد انا اللي عايز احس بالشعور ان انا موجود اكتر.